انا جربتها بنفسي انبهرت بجد. وصفة سهلة وبسيطة جدا لإزالة الشعر، بجد جربتها ما صدقتش نفسي ولا اللي بيحصل. جربوها بجد هتعجبكم جدا. لايك واشتراك في القناة وفعل الجرس عشان نعمل احلى وصفة النهاردة. الوصفة بتاعت النهاردة بجد تستاهل اللايك. بتزيل الشعر الصغير اللي هو الشعر الوبري، الشعر الخفيف، بجد من الحاجات الحلوة جدا في إزالة الشعر، سهلة وبسيطة. وكمان هنعمل معاها وصفة محلول هيقلل نمو الشعر كل 3 شهور. بجد مش هتعملي اي ازالة شعر، وغير كده كمان هيبدأ يخف معاكي تدريجيا ومش هيظهر تاني ابدا. ما تنسوش بقى تعملوا لايك واشتراك للقناة وفعلوا الجرس عشان كل جديد يوصلك مني اول باول. ما تنسيش شير لاصحابكم عشان يستفادوا وكلنا نستفاد. يلا بينا بقى بسرعة كده نشوف الوصفة. البطاطس، كلنا عارفين ان البطاطس مفتح جدا للبشرة ومفيد جدا كمان للهالات السوداء وبيزيل التصبغات والبقع. مية البطاطس بقى بتقلل نمو الشعر وكمان بتزيل الشعر اللي غير مرغوب فيه، او لو انتي عندك شعر وبري، من الحاجات اللي فعلا فعالة جدا وقوية، لان البطاطس غنية بالنشا وكمان مفيدة جدا جدا. المية بتاعتها دي سحر في تقليل نمو الشعر، فبجد بجد جربيها. انت بنفسك هتشوفي الفرق من اول 3 مرات، هتشوفي الفرق بجد هتنصدمي. خدت بطاطساية متوسطة الحجم وابتديت ان انا ابشرها كويس، بشر كده اللي هو الخفيف. تمام كده انا هنا خلاص بشرتها. خلي بالك ان البطاطس لو قعدت بعد ما تبشريها لو 10 دقايق هتلاقيها اسمرت وغمقت. احنا مش عايزينها انها تسمر مننا، احنا عايزين نستخدمها على طول. انا على فكرة كمان غسلت البطاطساية كويس ونشفتها وبشرتها بالقشر، يعني انا عايزة كل الفوائد بتاعتها بقشرها بكله، لان اساسا احنا كل اللي هنحتاجه المية بتاعتها. فهنا بقى انا هبدأ اجيب شاشة وهبدأ ان انا افضي البطاطس بتاعتي على طول. اول ما تبشريها تبدأي ان انت تصفيها، ما تستنيش عليها عشان انا مش عايزاها تسود وفوائدها تروح منها. فهنا بقى هبدأ ان انا اعصر المية بتاعت البطاطس كويس جدا. شايفين؟ طبعا هي عملت لي كمية حلوة جدا زي ما احنا شايفين كده. انا بس بعصر كويس لان انا باخد كمية المية كلها. تمام، بس انا كده انا خلاص عصرتها. طبعا القشور او المبشور بتاعنا دوت احنا مش عايزينه خلاص. طبعا الناس بقى اللي حابه مستحرمه انها ترميه وحابه تعمل منه وصفه، اعمليه في اسلقيه كده وابداي اهرسيه وحطي عليه معلقتين نشا ومعلقه قهوه واحلى ماسك لبشرتك. هنا بقى بصوا النشا اللي بقول لكم عليه، النشا الطبيعي اللي سبحان الله ربنا خلقه في البطاطس. بصوا ده النشا الطبيعي. هبدا اقلبها تقليبه بقى، وهبدا ان انا هبدا احط عليها معلقه من الخل الابيض العادي، ولو عندك خل تفاح ينفع ان انت تستخدميه عادي جدا، بس مش هتحطي اكتر من معلقه من الخل الابيض. الخل الابيض بيقلل نمو الشعر وكمان بيخليه ما يطلعش بسرعه وبيدي تعقيم للبشره، وكمان بيقلل البكتيريا اللي بتبقى في البشره. هبدأ بقى ان انا اقلب الخل، وهبدأ ان انا احط كمان معلقة صغيرة من الملح. ملح الطعام العادي بيقلل نمو الشعر وكمان فعال جدا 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 في ازالة الشعر بطريقة وبصورة طبيعية وسهلة جدا. قلبي بقى كويس قوي. هنا كده احنا بنعمل المحلول والوصفة مع بعض، اهم حاجة ركزي في الخطوات. بصوا بقى هنا انا قلبتهم كويس زي ما احنا شايفين، وهبدأ اضيف كمان ربع معلقة صغيرة من البيكنج صودا او الكربونات الصوديوم المتاح عندك، الاتنين شغالين والاتنين نفس النتيجة. معلقة صغنونة جدا. فايدته انه بيقلل نمو الشعر وكمان بيفتح الجلد، يعني بيديكي تفتيح، وكمان بيخلي الشعر ما يطلعش بسرعة، وكمان بيضعف بصيلة الشعراية نفسها انها ما تطلعش بسرعة. شايفين تفاعل الوصفة وفورانها؟ بصوا تحول معايا ازاي لفوم. قلبي كويس قوي لحد ما تحس ان كل المكونات دابت معاكي. تمام، وهبدأ بقى اضيف ربع معلقة صغيرة من الترمس المطحون، قوي جدا في ازالة الشعر، كمان بيمنع ظهور الشعر انه يطلع بسرعة، بيفتح الجلد نفسه وطبقة الجلد، بيقلل بصيلة الشعر، بجد تحفة. هنا انا قلبت كل المكونات اهي. شايفين؟ طبعا 180 درجة من اول الوصفة لاخرها. شايفين؟ هنا بقى هبدأ ان انا اسيبها تتخمر شوية وتبدأ تهدى كده مع بعضها حوالي 5 دقايق، وهبدأ اجيب طبق تاني وهبدأ افضي نص كمية الوصفة. تمام،
هفضي النص. هنا سبت نص في الطبق ونص في الطبق. ركزي بقى، هنا النص ده انا هسيبه يتخمر كده مع نفسه على ما اخلص الوصفه الاولى. الكميه اللي احنا حطيناها في الطبق ده نص الكميه، هبدا اضيف عليها معلقه من الدقيق او الطحين. الدقيق او الطحين مفتح قوي جدا للبشره، بيسهل عمليه ازاله الشعر بسرعه جدا، وكمان بيشيل الشعر الوبري اللي انت ما بتقدريش تشيليه ان كان من الوش او من ايدك. في ناس شعرها خفيف ما بتعرفش تستخدم السويت او بتستخدم اي ازاله، فانا واحده من الناس شعر ايديا خفيف جدا بس كتير. بس احلى حاجه بتظبط معاها الناس اللي بيبقى عندها شعرها خفيف وكتير، جربي الوصفه دي تحفه وهتجيب معاكي نتيجه هايله. فهنا حطيت معلقه من الدقيق وهقلب كويس قوي قوي لحد ما اتاكد ان بقى كريمه معايا. شايفين؟ معلقه واحده. وهبدا ان انا اخد من الوصفه بتاعتي وهبدا ان انا احط في المنطقه اللي فيها شعر. تمام، ببدا احط بالشكل ده كميه مناسبه كده ومش كتير قوي، يعني اللي هو ان انا افردها تبقى طبقه سطحيه زي ما انت شايفه كده. ركزوا بصوا، تبقى الطبقه سطحيه بالشكل ده، مش مليانه قوي لا، يعني مجرد ان انا كده هسيبها تنشف لمده 10 دقايق ربع ساعه. انا هنا بدهن طبقه كمان خفيفه جدا، يعني الكميه دي هتعمل معاكي وشك وايديكي الاتنين وممكن رجليكي كمان. تمام، وهبدا ان انا هفرد طبقه خفيفه كده على ايديا كلها زي ما انتوا شايفين، وهسيبها تنشف. وهنا خلاص انا سبتها نشفت اصلا ربع ساعه، من ربع ساعه لنص ساعه هي لغايه ما تنشف، المهم خالص. وهبدا ان انا افرك. الفرك ده هيشيل معاكي الشعر تماما، بجد سهله جدا ومن غير الم، مفيش الم خالص هتحسي بيها، لان حاطين بيكربونات الصوديوم وخل، فده كله بيبدا يعمل زي بنج للبشره. حلو جدا جدا جدا. الناس بقى اللي بشرتها حساسه تعمل تيست صغير على الخد بتاعها او مثلا ايديها، لو في حساسيه او احمرار البشره الحساسه مش هتنفع تستخدمها. لو ما فيش اي حاجه تقدري تستخدميها وانت مطمنه عادي جدا. ابدأي بقى افركي كده كتير لغايه اما تحسي ان كل الفرك وايديكي نتفت خالص زي ما انت شايفه كده. الفرك ده هيشيل معاكي كل الشعر، بجد حلوة قوي. ده طبعا اللي نزل من ايدي. الوصفه التانية بقى اللي احنا كنا سايبينها تخمر اللي هي بقيه المحلول، هجيب معايا ازازه زي ما انتوا شايفين كده، وهبدا ان انا اصفي الخلطه بتاعتي بعد ما اتحليت او اتخمرت بالشكل ده. هصفي الميه اللي فوق بس، انا مش عايزه اللي تحت ده خلاص، انا الميه بس اللي فوق في ازازه صغيره. وهبدا، بصوا المحلول شكله عامل ازاي، قسما بالله تحفه، بيقلل نمو الشعر من حوالي ل60 ل80%، حلوه جدا. وابدا ارش على المكان اللي انا نزلت فيه الشعر بتاعي، وهسيبها لمده ساعه واغسلها. هسيبها لمدة ساعة واحدة بس واغسلها، وبعد كده اكرر العملية بعد ازالة الشعر لمدة 3 ايام. تمام كده، لمدة 3 ايام ساعة كل يوم، وابدأ ان انا اشطفها. واتفرجي على الجمال، كل ما تزيل الشعر رش من المحلول ده، كل ما تزيل الشعر رش من المحلول ده. طبعا هتلاقي مع الاستمرارية مفيش ولا شعراية، بجد هتجربيها وهتدعيلي. لايك وباي.